Salam Bna, j'espère que vous allez bien. Alors de la vidéo, c'est la suite de la vidéo all vêtements اللي درت لكم نخلي واحد la partie de mes achats ندير لكم une autre vidéo comme ça ما تجيش la vidéo طويلة. Alors la première chose اللي غادي نبدا بها mes achats من عند كي كاندل. En fait, c'est la première fois اللي غادي نجرب هاد لي بوجي parce que ما كنتش عارفه فين كيتباعوا و جو فولي با زعما لي كوموندي سور انترنيت. قلت خاصني ضروري نجم زعما لي زودور وعاد نشري. سا بات انني نمشي نشري نكوموندي بوجي وانا ما عارفاش كي اش من ريحه كتطلق وديكشي. و جو فيان دو ديكوفرير واحد لو بتي ماغازان حدايا كيبيعهم. مشيت خديت دو بوجي. خديت لا موين جا. ان فيت كاين ثلاثه ديال لي سايز ابار دوك لي طارتليت اللي كتشوفوا بزاف. كاين ثلاثه ديال لي سايز، كاين سايز صغير ولا موين جار ولا غراند جار. ديك لا بتيت صغيره بزاف و جو كرو كي ما غاديفوزيش اسي. دوكو خديت لا موين. خديت دو ان فيت. هاد خديت لا بروميير اللي خديت هي هادي سيرينجيتي سانسيت كوشي دو سولي او سيرينجيتي. هادي elle était soldée normalement كيديروا 23 يورو. هادي كانت ب 17 دايرين مو 25%. كان هادي كانت فيها مو 25%. وفاش سميتها عجبتني بزاف. عرفتي سا سون لي زاغروم، سا سون واحد الريحه شويه فلوري وفيها واحد لاطوش ديال لاسيديتي ديال لي زاغروم. عرفتي غير ديال شعلتها واحد شويه، واحد ميم با اون اور ولا شي حاجه. عرفتي واعره بزاف ديال انك تدخل لو بان ديالك وتطلق واحد لا ميوزيك تري دوس وتشعل هاد البوجي. عرفتي كتطلق واحد ريحه واعره. انا جربت لي بوجي بزاف وحتى شي وحده ما كتصدق لي. هادو واعرين هادو. مي اون كومباريزون مع لوطر بوجي اللي غنوريكم، هادي لودور ديالها شويه ناقصه، ما كتطلقش بزاف بحال الاخرى مي كوميم كتطلق الريحه. هذه اللي شعله انا دابا كتشوفوها موراي. هذه كنت شريتها من كونفوراما، كتبقى العشيه كامله ولا الليل كامل ابين كتطلق شويه د الريحه. هذه ميم با اون اور البيت كيعمر بالريحه. فوالا هذه سيتي لا بروميير بوجي اللي خديت. لا دوزيام بوجي اللي خديت هي هذه سميتها ستروبيري باتر كريم على فريز. هادي elle n'était pas soldée. هادي 23 يورو. ناري عرفتي فيها واحد الريحه سكري حتى هي شعلتها. هادي راهي كتشعلها شويه. هادي خلاص بلا ما تشعلها كتبقى واحد الريحه حتى محلوله كاين في البيت تطلق واحد الريحه. اما اللي شعلتيها او بودا مومون ما كنقدرش نزيد نسيبورتي تالمون لودور اي فورت. كنطفيها وكنخليها داكشي اللي طلقات كيبقى شحال في لاشوم. عرفتي فيها واحد الريحه سكري. المهم ريحه الكاطو على فريز. فوالا واعره البنات. جو فو كونساي تجربوا هادي. انا هاد لي بوجي كيتباعوا عند كاع لي فوندوز فيسبوك كيبيعوهم. جربوا الطارتليت كوم سا ما تاخذوش شي حاجه ما شامينهاش. جربوا لي طارتليت ديال هاد الجوج ابخي اللي عجبوكم خذوا لي غراند جار. سورتو هادي زوينه بزاف. فوالا هادشي اللي شريت في لي بوجي. ودزت عند كيكو باسكو صافي تري لونطون. افان نوريكم داكشي اللي خديت من عند ماك حيت شتا وحداتو هنايا، ومن بعد عاد نوريكم كيكو شنو خديت. 3 روج ا ليفر من عند ماك. نوريكم. ان فيت انا كنت غاده باش ناخذ ديفا و اول فايريدار، ما لقيتش ديفا. عرفتي جي في 3 ماغازان ما لقيتوش في اسباني، ما لقيتوش هنايا اون ريبتور دو ستوك. وقلت لكم باش نكوموندي نبقى نساين شو با دو جون. دوكو خديت اول فايريدار لقيتو. هاد c'est un rouge à lèvres rétro mat qui se présente comme ceci. C'est un rose framboise واعر بزاف. ندير لكم un swatch. je crois pas que les couleurs كيخرجوا مزيان في الكاميرا مي فوالا واعر بزاف. هذا شحال وانا باغا ناخذو وعاد هداني الله. فوالا وفاش دابا ما لقيتش ديفا وانا نقول اجي ناخذ واحد اخر.
اجي ناخذ هذا لو سايبر هذا كنت شفتو في لاشين ديال اوريا، كنت درت واحد توتوريال ماكياج وعجبني بزاف وانا نقول ارا نجربو. ça peut faire peur à certains d'entre vous mais نبدل الله الحال مي انا عجبتني لا كولور بزاف. هذا لا تكستور ديالو ساطان ما كينشفش كاع لي لافغ كيبقاو لي وكيشد فوالا. سي واحد هاد لا كولور سي ان فيولي تري تري فونسي لي غادي لو نوار مي جادور. وفاش شافتني لا فوندوز خديت هذا، هي اصلا كانت دايره هذا ديال اريانا غراندي وقالت لي عجبك هذا راه يقدر يعجبك هذا اللي داير، قالت لي واش تجربيه ديال اريانا غراندي فيفا غرام هذا اديسيون ليميتي. البنات اللي باغيين تشريوه فيت فيت قبل ما تسالى. وإن فوا شفتو ما قدرتش نختار ما بينه وما بين سايبر، كنت باغا نورمالمون نشري جوج ولكن فاش شفت هذا قلت صافي غادي ناخذهم ثلاثه. غادي يبان لكم شويه كيشبه ليه ولكن با دو طو، راه غير الكاميرا كيخرجوا بحال هكايا. هذا شويه فيولي ولكن هذا فيه دي سو طون مارون كيجي زوين. هذا كنت درت به واحد لا فوتو في انستغرام و با مال دونتر فو سولوني على لا ريفيرونس ديالو. فوالا سيتي تو بور ماك. وفاش مشيت عند كيكو درت لي فولي باسكو جو ميكسكوز باسكو نسيت حتى واحد حاجه هنا باسكو شحال هادي ما مشيت عند كيكو. فاش مشيت درت غزاوه في لي فيرني، خديت 11 فيرني وخديت هاد لو توب كوت باسكو ديالي تسالا وانا ناخذ هذا كي سو بريزونط كوم سوسي. باقي في لابواط ديالو مازال ما جربتوش باسكو je mets pas du vernis assez souvent على وديك الصلا وديكشي. وخديت 10 ولا 11 لي فيرني ما عرفتش ما حسيتش مليح. فوالا غادي نوريهم لكم. خديت هذا جيسبر يبان لكم لا كولور مزيان. سي ان فيولي في واحد لي ميكرو بايت دوري عرفتي واعرين بزاف. هذا سي الرقم 497. خديت هاد لو روج بوردو سي لو نيميرو 286. خديت هاد لو روز كي تير فيغ لو فيولي. نو ما فيش هذا دي بايت عادي. هذا 287. خديت والباقي الباقي اللي خديت بقاو لي غير دي كولور اللي يجيو في هذا الربيع وفي هذا الصيف. هذا خديت هاد لو كوراي اللي فيه دي بايت دوري كي سو بريزونط كوم سوسي وهذا 488. خديت هاد لو روز. هذا راه غوز راه تيبان لكم في الكاميرا اورانجي شويه. غوز فيه توا دي بايت دوري الرقم ديالو 485. خديت هاد لو بلو سيل 340. هذا ستان اورانجي 358. وخديت هاد لو روز كلير فيه دي بايت ارجونتي. هذا زوين بزاف. هذا ديجا كان عندي وكنت عطيتو لواحد البنت وانا نعاود نشريه. هذا زوين بزاف 505. خديت هاد لو فيغ هذا يجي زوين في البرانطون ايتي يجي واعر 297. انا جوست بورتي صراحه لي كولور في مي زونغل. خديت هذا 525. هذا لو بلو il n'est pas comme l'autre. هذا il est un peu plus clair. voilà. وخديت هذا لو روز باربي هذا 377. فوالا. واخر حاجه شريتها نسيتوها. هذه كنت غادي نحماق وناخذها اون فيت. مشيت وشفت نشوف البنات شراوها وحاطين لي فوتو في انستغرام
حيت كاينين دي سيفورا بداو يبيعوها قبل من لا دات اللي عطاوهم اوفيسيال، وكاينين دي زوطخ انا بعدا لي سيفورا كاملين اللي في المدينه ديالي ما بغاوش يبيعوها قبل من لا دات، قالوا لي تقدري تغازيرفيها حيت جابوا لنا واحد ستوك ليميتي. وانا نقول خاصني نغازيرفيها، ما نقدرش دوني الهوايش عليها. اون بليس عندي لي 3 اللي دازو قبل منا وقلت بيسكو جو سوي اون كوليكسيونيز خاص تكون عندي في ما كوليكسيون. لا تو فيست سويت بيتش، عرفتي البنات واعره دايره بحال هكا، وفيها واحد لو بيد بحال اللي كيكون في كاع لي تشوكليت باغ ديالهم، كيعطيوك واحد 3 لي زيكزامبل ديال الماكياج اللي تقدر دير. و là elle se présente comme ceci، فيها ان ديغرادي دو كولور. وعرفتي قبل ما تحلها كتطلع معاك الريحه ديال الباش، ولكن انا جوت الصراحه pour ne pas vous mentir je trouve ان الريحه شويه اندستريال، ماشي بحال دوك ديال الشوكولا. الثلاثه اللي قبلنا كان فيهم ريحه الشوكولا، كتشم ريحه الشوكولا بحال اللي كتاكل وبحال اللي كتشرب شوكولا شومي. هذا شويه اندستريال، ما كاينش شي باش كي سون هاد لودور، مي ça sent bon. فيها دي طون اورانجي واعرين بزاف. Surtout que ce sont des couleurs que j'ai pas في mes autres palettes. داكشي علاش زعمت ناخذها. En fait j'ai hésité واش ناخذ هادي ولا ناخذ الفايس جديده اللي خرجت اوربان ديكي في لي 20 طون ديالها. وفاش شفت ديك الفايس قلت هذوك لي كولور بريس كاملين عندي، دوكو ناخذ هادي احسن. se présente comme ceci. غادي ندير لكم دي سواتش لي كولور درتي باغازار، انا براسي مازال ما صورتيتهاش. اي فوالا انا تو فيس جو تروف كو كاينين دي فار عندها بيغمونتي في كاع لي باليت، ماشي هادي باغ اكزومبل هاد جوج بيغمونتي، ولكن كاينين دوطخ فار نو ماشي بحال اوربان ديكي كتلقى الباليت كاع لي فار اللي فيها سوبر بيغمونتي. مي جو ريغريت با صراحه مون اشا، كنت غادي نحماق وناخذهم. واحد الحاجه كنت باغا نقولها لكم، لي في اللي كيشريو لي باليت بحال هكا من عند لي فوندوز فيسبوك لي نيكيد ولا بور اتر سور كو سي لا فري، تيكون فيهم واحد الرقم مكتوب بحال هكا مطبوع اللور، سوا لي نيكيد سوا لي تو فيس كيكون فيهم هذا الرقم. ما كانش فيهم هذا الرقم هذا مطبوع هنا، سو سون با دي فري وما تاخذوهمش البنات. فوالا سيتي جوست اون بيتيت رومارك بغيت نقولها لكم، حيت با مال دو في كيشريو دي باليت وكيصدقوا شارين داكشي الشيون. دونك فوالا لي في، جيسبر تكون عجباتكم ما فيديو. ناري كنشوف الغوتور كاميرا، ناري طولت في هاد الفيديو، تكون واقيلا اطول فيديو سور ما شان. جيسبر تكون عجباتكم لا فيديو وعطاتكم دي زيدي بحال هكا. Et n'oubliez pas de me mettre des pouces bleus et de s'abonner à ma chaîne إلا كنتو أول مرة تشوفوا دوزو من هنا. Et en attendant une prochaine vidéo, prenez grand soin de vous. Gros bisous, bye bye.